أيا عسلامة عسلامة يا جماعة، إن شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير يا ربي. وفي أول نهار عاد والعباد كلها تبدا هكايا نافحة وكل، إن شاء الله ينعاد عليكم يا ربي بالخير يا رب العالمين. اليوم الحق دبارتي، اليوم باش نعمل لازانيا وشوربة باللحم، نودكم ولا نشهيكم، وسليطه وكعيبات بريك فيه ألف بركة يا أرحم الراحمين. وأول ما بديت باش نحضر اللازانيا متاعي حطيت كعيبات طماطم تتسمط لي. ما تنساوش باش تبقاو معايا وتتبعوا معايا بقية اللازانيا، صدقوني لازانيا وصفة خفيفة ظريفة وكل مقدية تنجم تقدها. ابقاو معايا وما تبعدوش. وتوا يا جماعة بعد ما طابت لي الوحدة الطماطم متاعنا كيما تراو فيها لهنا، انا صمتها باش نغسلها بالماء البارد. شفتوا معاك الماء السخون باش ما تاخذش الشوك تفزدلنا ويفزدلنا المطعم متاعنا. شفتوا على الماء السخون نزيدوها الماء البارد لين تبرد تدريجيا، ومن بعديك نحطو نرحيوها كيما تراو فيها معايا. لهنا باش نحط الزيت متاعنا، حطيت وانا سامحوني قص عليا الواحد الغاز. الزيت حطينا تويكا زيت باش تكملوا معايا المراحل تاع اللازانيا. شفتوا كيفاش غسلت الطماطم، رحيت الطماطم متاعي. توا خديت اللحم متاعي لهنا باش نحطو نقليه، نحلو بشوية بشوية خاطر اللحم مكنجل متاعنا، نخليوه يتحللنا بشوية بشوية. نحركو اكل اللحم متاعنا باش يتفتفتلنا كيما تراو فيه. كمية اللحم راهو معناها انت وشنو تحب تعملها حتى بالسكالوب تجي، معناها تعمل السكالوب يبدا مرحي راهي تجي. ان شاء الله تنجربوها مرة اخرى زاده في رمضان في وصفات اخرى نعملها لكم بالسكالوب. لهنا تفتفت اللحم، كمية اللحم قد ما تحبها انت. باش نفوح شوية اللحم نتاعي juste باش نحط شوية فلفل اكحل مش برشا باش ما يجيناش معناتها يجينا الفاح برشا، خاطر احنا مازلنا باش نفوحوا الصوص. هاكم معايا باش تشوفوا المراحل. وناخذ شوية ملح هكايا باش اللحم يشرب لنا الفاح، ما يجيناش المطعم تاعو من داخل اللي يبدا معناها مش بنين، نقولوا نحنا بلغتنا نحنا يبدا معناتها ماسط. نفوح هكايا اللحم نتاعي بالكدا بالكدا. وهذه حاجة من الحاجات كما نقولوا نحنا، حتى تبدا عندك كمية قليله متاع اللحم تحب تعمل معناتها تبذر لك. وتو نشوفوا معناها مازالت ان شاء الله كل مرة حاجة، واللي تستحق حاجة راهي تنجم تبعث لي commentaire نجاوبها في كل وقت. هنا شنو نعمل؟ هنا خديت كعبتين سفناريا كنت برشتهم بالطريقة هذيا جويده باش نحطها مع اللحم نتاعي. هذه كي نصوتيوها مع اللحم تعمل لنا معناها يبذر لنا كمية اللحم وتجينا الصلصه تكون بنينه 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 روعه على الاخر. لهنا اللحم نتاعي باش يشرب هكا الماء نتاع السفناريا يجي طري وبنين بنين، صدقوني بنا عالمي. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتعطيوني الاراء نتاعكم. هنا نصوتيها بالكدا بالكدا ومازلنا باش نكملوا نطيبوها معناها في الصوص نتاعها. بعد ما كملت حضرت معناها كيما ريتو اللحم نتاعي. توا لهنا خديت الطنجره حطيت فيها الزيت نتاعنا باش يسخن لنا بالكدا بالكدا. حطيت تويكا الزيت نتاعنا قاعد يسخن. لهنا باش نحطوا الفاحات نتاعنا اللي هو عندي فلفل زينة، تابل وكرويه، فلفل اكحل، شوية هريسه عربي وملح. باش نحطهم لهنا يتقلاو كلهم مع بعضهم. كيما تراو فيها هكا يتقلاو بالكدا بالكدا. تويكا باش ناخذ هكا اللحم نتاعنا اللي كنت انا معناها سوتيتو مع الكراف مع سامحوني مع السفناريا، يزيد ياخذ لنا المطعم نتاع الفاح الكل. نقلب بالباهي بالباهي هكايا. كما تراو فيها معايا. وتوا باش ناخذ الطماطم المعجونه، اللي تسامحوني ساعة طماطم الكعب اللي كنت رحيتها، سمطتها ورحيتها. وباش نزيدو معاها مغرفه كبيرة طماطم معجونه، باش نحطو مغرفه كبيرة كيما تراو معايا هكا طماطم معجونه. هنا باش نحط نكمل البقية خاطر الكليل والزعتر ما يطعم، معناها ما يتقلاوش باش ما يسيبوش المرارة نتاعهم. نحرك من غير ما نزيد الماء، نحرك كل شيء من غير ما نزيد الماء. هنا باش نحط مغرفه كبيرة كيما هكا بالضبط كيما تراو فيها معاي، مغرفه كبيرة كليل وزعتر مرحي. كيما تراو فيها معايا كيف هكا. وشنو باش نزيدو معاها اخر؟ باش ناخذو مغرفه كبيرة احبق، مغرفه كبيرة سامحوني، مغرفه كبيرة كيف هكايا احبق اللي هو نقولوا البازيليك، احبق يكون شايح. وشنو باش نعمل اخر؟ فما ناخذ شفتوا المعدنوس اللي كنا خوريتكم كيفاش تشيحوه، باش ناخذ رشه صغيرة كيف هكايا، رشه صغيرة تعطيني بنه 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 وتفوح لي بالكدا بالكدا. نحرك. تعرفوا اللي الطماطم الكعب نتاعنا تسيب الماء نتاعها. لهنا نحرك ونخلي الصوص نتاعي لهنا تاع اللازانيا تطيب لي بالكدا، نخليها هكايا على نار هادية ونخليها تطيب. هنا زدتها شوية ماء بعد ما تقليت لي بالكدا، نمرقوها. شوفوا لي اكل المنظر كيفاش، حسيلو حاجة روعه وبن. توا نزيدها طرف ماء ونخليها تطيب في عقلها. رجعنا توا باش نكملوا بقية اللازانيا نتاعنا. انا هوني كنت طيبت الصوص بشاميل، نحب نوريكم صوص بشاميل تكون معناها جارية شوية، ما تكونش عاقده بالنسبة للازانيا. باهي لهنا الصوص نتاعنا زاده ال bolognaise حضرت لنا تاع اللازانيا. هذه اللازانيا وعندي ال crème fraîche. باهي اول حاجة باش نبدا بها انا راني نحط الصوص، ما نحطش ال sauce béchamel خاطر ال sauce béchamel معناها ماذا بينا نحطوها في الوسط. لهنا باش هذه تروي لنا ال pâte نتاعنا ما تتحرقلناش من اللوطه وتطيب لنا فيسع فيسع، معناها ما تشدلناش الوقت. كيف هكايا نفرش الطاق الاولاني كيف هكا ونحط كعبات اللازانيا نتاعي. كيف هكا نعبيو التريكنات نتاعنا ماذا بينا اللي معناها ما تلقاش كيفاش. انا بدي voilà نحطو هكايا نلصقوها لبعضها، نزيد couche اخرى ماذا بينا. الاول couche تكون هكايا معناها مش باش نعملوها couche ب couche باش تجيبلنا بالكدا، باش تجينا في الوسط معناها تجينا مشخشخه طايبه ماهيش ناقصه معناها صوص وما تجيناش معناتها ناقصه اي حاجة. تجيبلنا بالكدا. نوزع اكل الصوص نتاعي بالباهي كيف هكا كيما نتوما معايا. توا ناخدو شكل اخر تويكا نتاع اللازانيا نتاعنا، نعملو طبقه اخرى كيف هكا، نزيدو طبقه هذيا هكايا، وتويكا ميسال شكل يتكسرونا نملاو بهم الفراغات نتاعنا، نلقاوهم نمليوهم بعد ما يبان حتى شيء، يعني ما تقعدش تخسر في ال pâte نتاعك. لهنا تويكا باش ناخذ sauce béchamel، شوفوا كالصوص محلاه تجيكم liquide معناتها وتطوعكم بالكدا بالكدا في الخدمة. وهكا نكملوا الطاق نتاعنا الكلها، معناها بقية الطبقات نتاعنا نكملوها بالصفة هذه. توا لهنا كملنا عملنا معنا الطبقات نتاعنا، وصلت معاكم للطبقة الاخرى. شنو نعمل انا لهنا؟ الطبقة اللي قبل الاخرانية كيما تراو فيها بالصوص، باش نجي نحط فيها هكا اللازانيا اللي قديناها في الدار. قولوا لي انتم علاش معني حطيتها ما حطيتهاش انا من فوق. لهنا يذوب لنا اللازانيا بالقدا، وخاطر من فوق باش نعملوا ال couche نتاع ال crème fraîche. شوفوا تبعوا معايا بقيت معناها كيفاش باش نكمل انا نقدها، بقيت الوصفة كيفاش باش نعملها. نحط لهنا الموتزاريلا نتاعي هكايا تويك باش نكملوا الفرشة الاخيرة نتاعنا نتاع اللازانيا كما تراو فيها هكا معايا. نقسمو هذيا هكا باش نكملو نسكرو بها ونحطو معانا هذيا هكا. تويكا شنو عندنا؟ عندي هكا ال sauce béchamel، ال couche الاخيرة نتاع sauce béchamel باش نخدموها كما تراو معايا هكايا. نحلوها بالباهي هكا، ناخذ ال spatule نتاعنا شوية بشوية voilà، ونوزعوا ال sauce béchamel نتاعنا كما تراو فيها هكايا. هنا بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. نكملوا نوزعوها، وباش ناخذوا حكة ال crème fraîche نحطوها فوق اللازانيا نتاعنا، نكملوا نغطيو بها هذايا الكل. صدقوني وصفة بنينة وحاجة روعة على الاخر. نكملوا نحطوا ال crème fraîche نتاعنا، ومن بعديكا ندخلوها لل four باش تجي نشوفوها كيفاش تخرج لنا اللازانيا اللي بنينة، اللازانيا الروعة نتاعنا. نكملوا ويجيو شوفوا معايا النتيجة. حضرت اللازانيا متاعنا باش نقصوها، نحب نوريكم معناها كيفاش كانت ال résultat متاعنا. كيما تراو الريحة بنا ما شاء الله، نودكم ولا نشهيكم كيما تراو فيا نتوما معايا هكا. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله ربي كما يقولوا فيها ينصر اخواننا في غزة يا رب العالمين، ويفرجها عليهم وعلى امه محمد يا ربي. هكايا نوريكم تويكا ال résultat نتاعنا نتاع اللازانيا. شوفوا لي هكا اللازانيا وكالزين وكالعين يا جماعة. نحب نوريكم على جنب كيف هكايا تراو فيها ما شاء الله. شوفوا لي اكل بنا حاجة خفه روعه، بنا على بنا، ما بقى لي كامش نقولكم شهية طيبة.